كيفك؟ منيح منيح، فوتي. العمر إلك. الله يسلم عمرك. أنا كنت جاي مش احكي. لا خلص احكي أنت بالأول. أنا كنت بدي أقول إنه تعي نسكر على الماضي وننسى كل التفاصيل اللي صارت من سنتين لهلأ، ولا كأنه صار شيء، ولا كأنه أنت تركتيني وسافرتي، ولا كأنه أنا تعرفت على منى وتجوزت وطلقت، ولا حتى أنت تعرفتي على حدا أذاكي، ولا شيء. ونبدأ من جديد. ما بعرف إذا بنقدر. بنقدر، خلينا نجرب. هي أول مطرة بالموسم. لا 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 لا.